بزاف المرات كنحتاجو نديرو جلسة مع بعضياتنا، هذاك الشيء قررت كل مرة نديرو جلسة نفسية غير بيني وبينك. عرفتي شكون أكثر عدو ليك أنت بالضبط اللي كتشوف فيا ولا أنت؟ هو واحد الشخص اللي شاد تليفونه دابا اللي كيشوف هذا الفيديو. هاد الشخص هذا في الغالب غيكون هربان من خدمته أو لعيا وبغى يشد التليفون ويتفرج في هذا الفيديو، أو قال أجي نخرج شوية من هاد الدنيا ومن هاد الواقع ونتخشى وسط التليفون هذا. حاجة زوينة أننا نرتاحوا مرة مرة، حنا كلنا كنكونوا عارفين بلي الواقع صعيب، هذاك الشيء علاش ديما كنديروا بزاف الحوايج باش نتلاهاو منه أولا باش نهربوا منه، وهاد الحاجة كترى لنا ديما وكل نهار. ولكن عمرك فكرتي مع راسك علاش أنايا كنخلي الفوكس ديالي ديما في حوايج أخرين اللي هما خارج أنايا، اللي هما ما كاينينش فيا أنا لداخل؟ علاش ما نقلبش عيني لداخل ونعرف اش واقع؟ نسمع راسي اش كيقول لي، يمكن كيقول شي حوايج اللي هما صح وانا سوجت عليه بكاع داكشي اللي داير بيه، اولا انا تخبيت في واحد الفيديو كنتفرج فيه ولا في بزاف ديال التشالنج اللي كنبقى طالع هابط فيهم. واش عرفتي علاش شحال هادي الناس اللي كانوا قدام كانوا مثلا شي واحد ملي كيتحرق في يديه كيبخولي على هاد البلاصه هادي كتحيد الحرقه، اولا بحال مثلا انا جده كانت كتهز الحلاقم كانت كدير بحال هكا شويه الملح في صباعها كتغمض عينيها كتقرا شويه القران كتدفع لك دوك الحلاقم لغد لي ما كيبقاوش دارين. هاد الناس هادو تاملوا بزاف في حياتهم، عاشوا الواقع، تموا الهواء مزيان، سمعوا صوت الريح، وداروا بزاف الحوايج اللي كاينين هنا في الحياه اللي بدينا كنفتقدوهم. ثق بيا، الا سمعتي لراسك اكثر من اي حاجه، الا قربتي لراسك اكثر من اي حاجه، غادي توصل لواحد الطاقه اللي انت ما عارفها. الفيلم ديال ماتريكس بالك غريب من شتي واحد وكان كيشوف غير في المعلقه وبدات كتعواج فراسك باللي القوه اللي عندك في دماغك اللي يقدر يخرج دماغك تقدر تقتل واحد غير بافكارك او لا تخليه فرحانه ولا تخليه كاعي. هادشي كتشي غريب وبلي هادشي ديال لي زانيم ديال واحد كيخرج شي حاجه منه راه حتى انت فيك، ولكن تقدر ديها لواحد المنحه اللي هو زوين بزاف. عارف راسي قلت بزاف ديال الحوايج، ولكن كل مره دورتيهم في راسك غتفهمني شنو باغي نوصل لك. قرب من راسك اكثر، اقسم بالله الا عندك طاقه كبيره اللي تقدر توصل فيها لكاع داكشي اللي انت باغي توصل ليه. وتصبحوا على خير، كنبغيكم بزاف.